سلام. ديما كي يتعاركوا عمر وزيد، خاصة على الانترنت، تعلم تريث، خاطرك في الحقيقة لا تعرف عمر ولا تعرف زيد. تنجم تزرب وتدافع على عمر وفي الاخر عمر يطلع عفات، ولا كيف كيف تزرب تدافع على زيد وفي الاخر زيد هو اللي يطلع عفات. اما كيما قلت لكم في القاعدة رقم 3، ما فماش كان اكحل وابيض، اما فما برشا رمادي، خاطر ينجموا يطلعوا زيد وعمر الاثنين عفاطة. موعدنا ان شاء الله غدوة مع 6 متاع العشية باش نحكي في الموضوع. الى اللقاء.